بقى انت رايح تلعب خماسي وهتاخد معاك اربعه، تاخد مين؟ من الزمالك والاهلي من مصر. هاخد معايا شيكابالا، مم. وهاخد معايا حازم امام، مم. وهاخد معايا حسام غالي، مم. وهاخد معايا ابو تريكه. لا مش هاخد ابو تريكه، هاخد جمال حمزه. ليه ما تاخدش ابو تريكه؟ مش هاخده. ليه؟ من مسألة انا ليه؟ حر والله، انا مدرب، انت سالتني لا مش هاخد. انا مش هاخد ابو تريكه. علاقتك ايه بيه دلوقتي كده؟ لا ما فيش علاقه يعني. مفيش اي علاقه. لا مفيش ما علاقه، قابلتوش؟ لكن بحترمه ما قابلتوش، ما اتكلمتش اخر مره قابلته في كاس العالم 2018 في موسكو. في موسكو. آه. بعد كده ما تقابلتوش لا، أنا ما ولا اتقابلناش. اتكلمتوا؟ بص، هو ميدو اصلا يعني هو مقدم قال ما بيحبش ابو تريكه. هو والله هو شايف ان ابو تريكه كده، عشان ابو تريكه سوكسي لوحده وده حاجه لوحده خالص. وهو ما بيحبش ابو تريكه. هو ابو تريكه اصلا ما بيحبش يلعب مع ميدو اصلا عامه. ده واحد واحد بيشكك بطولات منتخب مصر يا جدعان. ميدو ده مفيش حد، هو ابو تريكه بس اللي ما بيحبوش. ده مصر كلها والله، والاهلاويه بالذات. يقول لك ابو تريكه ما بيحبش يلعب معاه. يا اخي ايه؟